4 معالق صغيرين دقيق، معلقة صغيرة بيكنج باودر، معلقتين كاكاو، معلقتين سكر بودرة، فانيليا، 3 معالق زيت صغيرين، الفنجان تبع القهوة عبيه حليب وصب يا معلم. يلا ضيفوا شوكولاتة شيبس، خدها على الميكرويف. يلا اضغط دقيقة لدقيقة ونص. واحتياطي اختبرها. يلا سيح باكيت شوكولا وليكن جالاكسي، صب عليها، دوق، روعة. استنوا الريد فيلفت في دقيقة بالميكرويف. بالفيديو الجاي، باي باي.